المجاهد. احنا هذه المنطقة هذه نتاعنا نتاع وزور هي مقر الولاية الثانية، مقر الولاية الثانية، مقر السبيطارات نتاعنا بالتم. أنا ما هنيش، أنا ما سمعتش هذه نتاع إهانة نتاع المجاهدين ولا. أنا تكلمت معاه على التنمية، إيه قال لي ديتو بزاف، قلت له ما ديناش، قال لي ديتو، انسحبت، انا انسحبت. هذا ما هذا انا ما قيش ما قلت له لا راني مجاهد ولا راني حاجة اخرى. انا درت كمواطن جزائري ما زوج هضرات وكوبيت فعل ماضي ومضارع، هذا ما هدرت معاه. بصح هو جماعة بالك استغلوه، كاينين الناس اللي وراه ولا كاينين الناس ولا واش تقول لي؟ ركبوا الفلايك وراحوا لهم المقاذف، ما قدرش يخرجوا. انا باري، انا كون عيطوا لي في الاول ما نقول باللي باري من كل الصفات هذه، ما عنديش مشكل معاه. انا نحوس على التنمية. البلدية كانت في العشريه السوداء، فروا منها وتكسرت، السبيطار كان مكسر، والحمد لله بعد إعادة النظر في البلدية ولا فيها سبيطار ولا فيها كل البوسطة، فيها بلدية، ركبت بلدية. كانت بلدية ما عندناش في العشرية السوداء، ما عندناش maire، فروا، دي ضرب الغل، دي راح لديدوج، دي راح للحامة بوزيان، دي راح الباسو، دي راح للقسنطينة، دي راح للميلية، دي راح للقل، ودي هربوا للسكيكدة. انا كي استقبلت الوالي استقبلته بصفة رسمية استقبلته، واستقبلني استقبال حار حار، وطرحنا المشكل نتاع هذا الفيديو هذا. قلت له كي تولي تخرج شوف اللي تدي معك، اللي تخير اللي تدي معك، ماشي تدينا من هبه ودبه، خاطر هما كي جاو كاين واحد بالك يقول لك الشعب هذا ما يعرفش يهدر، بالك واحد يقول لك ما كاينش فيها ابطال، ما كاينش فيها. احنا بصح باش نفخروا ونقولوا احنا مجتهدين نفوتوا فوق الشعب، لا، احنا بنا الشعب، بنا احنا اولاد هنا. ان نكون في الثورة التحريرية بنطيت ما بقاش. انا وبابا، بابا قتلوه في 61، وانا ما متش، تبليسيت وما متش، والحمد لله مازلنا نرزقوا، عندنا اولاد والحمد لله يا ربي. باش نقول دار ودار الوالي فينا ودار ودار، ما نقولهاش. ما دارش. ما دارش، ما سبنا، ما دار ما والو. انا كنت مع ناس نجمش نهضرهم في التلفزيون، كنت مع جماعة التم اطارات نتاعنا كبار، رجعت لعندهم، هدرت ورجعت لعندهم. واحد خرج قانع، انا واحد خرج قانع استقباله وتهدرنا مع بعضنا، ما في حتى ما عيب. وطني وطني صحيح، خاطر هادو يحبوا يمسوا الوطنيين، كاينين تسربت ناس اللي تبع الوطنيين، تقصيهم تقصيهم، ماشي ما تقصيهمش. الحمد لله من في المستوى المطلوب وبارك الله فيه. إلا أنا بالذات إذا كان هذا الولي هذا تنحى من جرتي أنا عقوبة عقوبة. أنا ما عندي والو معاه، أنا ما عندي والو معاه، باري منه، باري بالمجاهدين اللي يتكلموا ولا الآخر، باري منهم. باسمك ويقولوا باللي اهانه. باسمي، ما نحب حتى واحد يتكلم باسمي. انا السروال نتاعي ما يبيعو حتى واحد، انا ما نحب حتى واحد يتاجر بيا ولا بواحد. اكيد ما هنيش هدر هدره في صوابها. ديتو دعوا المشاريع بزاف، على المشاريع. دات دينا بالمشاريع بزاف، بصح ما باش هني انا ما هنيش.